مع السلامة، مرحبا بكم. توا باش نتعداو البارتي الثانية متاع الجيستيون فينانسيير اللي هي باش نحكيو فيها شوا دانفستيسمون. شوا دانفستيسمون هذايا لونتربريز ساعة الانفستيسمون هو كيما نعرفو سيكل لون تاع لونتربريز، سيتادير لاكيزيسيون دي بيان دورابل باش نشريو حاجة دورابل تقعد عنا بلوس دان ان، يتسميو ديزوموبيليزاسيون. لاكيزيسيون دو بيان دورابل هذايا par définition l'investissement هو كيما نعرفو dépenser توا au présent pour avoir des bénéfices futurs ولا des revenus futurs. باش يكون un investissement rentable لازم يكون les bénéfices futurs اللي نتوقعوهم باش يجيو لازم يكون أكثر من l'investissement initial اللي صار. باش نشوفوا احنا لي زانفستيسمون فيتور هذوما شنو ما يمثلوا بالضبط وكيفاش يتحسبوا وكيفاش نشوفوهم بفلوس توا قداش يجيو، اللي هي الفينومين داكتواليزاسيون. قبل ما نبداو لهذا الكل دونك احنا باش نشوفوا اللي الشوا دانفستيسمون لونتربريز عندها شوا باش تختار ما بين بلوزيور بروجي ولا بلوزيور ماشين ولا شين دو برودكسيون ولا اي ولا بوان دو فونت ولا اي انفستيسمون. الشوا هذا فما دو كريتير. Il va se baser sur deux critères. شو هما les deux critères اللي عندنا؟ soit l'entreprise تلوج على rentabilité. donc critère de rentabilité وقتها باش نشوفوا كيما كنا نحكيو باش نشوفوا l'entreprise كيف يعني البروجي قداش رونتابل. دونك وقتها on va calculer فما ان كريتير نحسبوا بيه ولا نشوفوا بيه نقيسوا بيه اللي هو اسمه الفان. شنو هو الفان هذا؟ اللي هو فالور اكتواليزي نت. نت معناها بعد ما نحيو لي شارج وكل، واكتواليزي معناها باش نشوفوها بفلوس توا قداش تسوى، خاطر بعد 4 سنين ولا 5 سنين تلقى 50 مليون، بعد 4 سنين ما تسواش توا 40 مليون ولا 50 مليون. دونك انا نجزمني نعمل لاكتواليزاسيون نشوفها في البيريود زيرو قداش تسوى باش نجم نعمل جو برون ما ديسيزيون قبل ما يبدا لو بروجي. باهي هذيا الفان. والفان تو نشوفو كيف تتحسب فيها كفورمول اللي هي فان ايغال سوم لا سوم دي كاف. كاف شناهي؟ هما لي ريفونو لي كاش فلو لي فلو نت دو تريزوري سوم دي كاف اكتواليزي. Donc, je fais l'actualisation de la table ici, puis je installe la table financière, soit table 2, soit table 4. On a le CAF, l'argent que va procurer l'investissement. C'est une source de financement interne. On a pour les sources de financement, selon l'origine, l'interne, qui est l'autofinancement, اللي من الكاف هذايا. l'autofinancement اللي هو الكاف موان ديفيدوند، بعد نعطيو الديفيدوند لي زاكسيونير. l'autofinancement هذاك هو الفلوس نتاعنا اللي باش نعملو بيه لي انفستيسمون لي فون بروبر. وفما زادا نجمو نعملو سيسيون، نجمو نعملو فونت نتاع دي بيان قدم اخرين، دي بيان ديزومبيليزاسيون اخرين، نجمو نبيعو ماكينة قديمة كهرباء قديمة بور فينانسي لانفستيسمون. هذوما لو دو سورس انترن. في الفون بروبر نجمو نلقاو مثلا عملنا بلاسمون في بنكة باش نشوفو الفالور اكيس قداش ولات ناخذوها ولا من الديسبونيبيليتي من البنكة ابار لوتوفينانسمون واللي هي وسط لوتوفينانسمون. وبالنسبة لي سورس اكسترن عندنا مثلا لاغمونطاسيون دو كابيتال، عندنا زادا لي كريدي بانكير ولا كريدي ليزينغ. هذوما لي سورس اللي عندنا. به الكاف سي اون سورس انترن باش يجيب لنا الانفستيسمون هذا. دونك نشوف لي كاف نتاع لي زاني دو بروجي، نزيد لا فالور ريزيدويل. اش معناها فالور ريزيدويل؟ هي الفالور على فان دو بروجي. بروجي كي يوفى فما الماكينه تنجم تتباع وكل. فالور ريزيدويل هذاك مثلا نقولوا شرينا ماشين بمليار، بعد 5 سنين نجم تقعد نبيعوها ب 100 مليون مثلا. هذيك فالور ريزيدويل باش تدخل لنا فلوس لازمني نحسبها جو لا برون اون كونت. فالور ريزيدويل اكتواليزي هذوما لي ريفونو قلنا يلزم يكونوا اكثر من الانفستيسمون انيسيال. دونك نطرح منهم الانفستيسمون موان الانفستيسمون انيسيال نسميه اي زيرو ولا في زيرو كيف. دونك اي زيرو هذايا هو الانفستيسمون انيسيال. هذا باش نقول بروجي رونتابل لازم يكون سوبيريور ا زيرو باش يكون نقولوا راه بروجي الي رونتابل.
كي يبداو دو بروجي دونك اللي عنده فان اكبر، فان نتاع بروجي الاول اكبر من الفان نتاع بروجي الثاني، معناها راهو بلو رونتابل. دونك هذا اذا كان الانتربريز تلوج على الكريتير الاول اللي هو الرونتابيليتي. فما كريتير ثاني اللي هو كريتير دو ريسك. Les investisseurs ou les entreprises ils cherchent le moins de risques. معناها le moins de risques ils cherchent وقتاش يرجعوا الفلوس انفستي من الاول dans un laps de temps plus court. معناتها على خاطر احنا نعرفوا اللي plus la durée augmente plus le risque augmente زاد. دونك وين تطويل المده وين الريسك اكثر. دونك لونتربريز تشرشي باش تلوج باش نرجعوا l'argent investi ou le capital investi le plus tôt possible. نسميو هذا le critère de DRCI. شنو هو DRCI؟ هذا هو durée de récupération du capital investi. Durée de récupération du capital investi. أنا توا باش نحط 100 مليون نعمل بها بروجي في قد من عام باش نرجعها في قد من شهر في قد من، وهذا باش نحسبوها من بعد الدي ار سي. وبيان سور لنا الدي ار سي ناخذو الاقل، دونك ناخذو لا بلو كورت. دونك ناخذو الوحده لا بلو كورت اللي هي الدي ار سي. الدي ار سي هذايا عكس الفان، الفان ناخذو لا بلو غران. Donc, قلنا هذايا دي ار سي اللي هو durée de récupération du capital investi، والفان ناخذو لا بلوز élevée. هذايا القاعدة دو باز. نشوفو من بعد الكالكول وكل. باهي دونك لونتربريز وينجم يكونوا ماهمش كيف ينجم بالفان معناها تختار تلقى بروجي خير من الاخر، وفي الريسك تلقى بروجي الاخر خير. معناتها وقتها الانتربريز تشوف هي شنو تحب على الرونتابيليتي ولا تحب على اقل ريسك. وتنشوفوا من بعد كيفاش نحسبوا الدي ار سي. فيها دو فورمول ولا دو ميثود تنشوفوهم من بعد كي نفهموا واش معناها الكاف. خاطر احنا من الاول انا حاجتين نحسبوا الكاف فما تابلو، ونحسبوا زاده لا فالور ريزيدويل. هذايا معروفين. باهي كي نشوفوا توا نعملو اكزامبل احنا صغير. هاي ابليكاسيون l'entreprise a le choix entre deux projets d'investissement. Projet الاول coût d'acquisition hors TVA 140 000. باهي احنا نعرفوا هي الكو داكيزيسيون اللي نسميوها زاده في زيرو ولا اي زيرو. دونك هذه في زيرو اللي هي الكو داكيزيسيون اور تاكس، اللي هي زاده نجم نحسبوها فيها فورمول كي يعطيني فاكتور ولا دي زيليمون دو بري، ناخذو النيت كوميرسيال وناخذو لي فري اور تاكس. باهي هذا في زيرو. بروجي الاول ب 140 000، بروجي الثاني ب 120 000. durée de vie du matériel. durée de vie باش نحسب فيها l'amortissement اللي هي شارج نون ديكريسابل ان. بروجي الاول على 5 سنين، بروجي الثاني على 6 سنين. باهي نعرفوا احنا الامورتيسمون. خلينا نكتبوا لي فورمول. قلنا في زيرو اللي هي كوريال داكيزيسيون، هي نت كوميرسيال معناها لو بري نت، بري داشا نت بلوس لي فري سور اشا اور تاكس. عندنا زادا لامورتيسمون دو بيان نسميوها ا اللي هي شنيا سي لا بيرت دو فالور اللي هي في زيرو sur la durée de vie اللي هي ايه. مش ما كايناش يعني نعم 140 باش تقعد عندنا 5 سنين، كل عام باش تنقص 140 على 5، كل عام باش تنقص المونطون هذاك. سي لامورتيسمون سي لا بيرت دو فالور دي بيان دورابل دي زومبيليزاسيون دي لامورتيسمون هذايا. من بعد نستحقولو الدوري دو بروجي. دونك احنا باش نستحقولهم باش نستعملوهم في 5 ans. بروجي الدوري نتاعو 5 ans نسميوها بي. هذايا دوري دو projet P صغير. الفالور ريزيدويل à la fin du projet VR
فالور ريزيدوال هو كيما قلنا قداش يقعد في البروجي فالور نتاعو في اخر عام نجمو نبيعوها بيه. لنا الفي سي لا فالور كونتابل نت، وكيف لنا فالور كونتابل نت معناها نجم نبيعهم بالفالور نت نتاعهم. وشنيا الفي سي ان هذا؟ الفي سي ان باش نحسبوها هي سوا نعمل في زيرو موان لي زامورتيسمون الكل، في زيرو موان somme des amortissements ولا amortissement cumulé. Les amortissements cumulés كيفاش نلقاهم؟ نعمل durée d'utilisation P fois l'amortissement annuel fois A. هذا VCN. فما فورمولا أخرى كيف VCN égale durée de vie N moins durée de projet P fois l'amortissement. دونك هذا باش نعرف الفي سي ان لا فالور كونتابل نت معناها الماشين بعد ما وفى البروجي قداش مازال تسوى. هذا هو اللي هو هذاك فالور ريزيدوال نجمو نبيعوها بيه ونجمو معناها ويتسمى سي ان فلو دو تريزوري، فلوس باش تدخل لنا. باهي هذا الفي سي ان. من بعد قال لي بيان سور احنا باش نحسبوا الكاف، هذايا نحكيو عليها. الكاف كيما نعرفو هي برودوي انكيسابل موان شارج ديكيسابل، باش نشوف قداش فلوس دخلت ونحي منها قداش فلوس خرجت، والباقي هذاك يتسمى الكاف لو فلو اللي قاعدو عند لونتربريز، فلو دو تريزوري ولا كاش فلو ولا كاباسيتي دوتو فينونسمون. باهي الكاش فلو هذايا دونك برودوي موان شارج. كل بروجي باش ينزاد، كل انفستيسمون باش يتعمل باش يزيدنا في لي برودوي وباش يزيدنا في لي شارج. باش يزيدنا في البرودوي اللي هما لي شيفر دافير سوبليمونتير انويل، وباش يزيدنا في لي شارج ديكسبلوطاسيون ديكيسابل على خاطر هذوما اللي باش يخرجوا. خاطر باغ اكزومبل لامورتيسمون ني با ديكيسابل دونك تحسب وحده ذاك. دونك عندنا دي برودوي وعندنا دي شارج سوبليمونتير هذوما بار لاكتيفيتي نتاع لونتربريز، هذوما جينيري بار لانفستيسمون. الوغ الشيفر دافير اللي عندي هذا يفرق. بروجي لو عندنا 88000 شاك اني، كل عام نفس العوامل الكل كيف نفس الشيفر دافير. دونك وقت هذاك كيف يبدا الشيفر دافير كونستون تولي لي الكاف زاده كونستونت، والاكتواليزاسيون تاعها تصير بالتابلو 4 عكس هذايا عكس الاخرى. باغ اكزومبل عندنا 60000 les 2 premières années ومن بعد 80000 les 3 dernières années او يتبدلوا ils sont variables. دونك الكاف باش تجينا فاريابل وقتها الاكتواليزاسيون تصير بالتابل فينونسيير 2. دونك هذا قاعده اخرى l'actualisation alors بالتابل 2 lorsque la CAF est variable تتبدل من عام لعام، و table 4 qui تبدا lorsque la CAF elle est constante. خاطر كي تبدا constante تولي suite d'annuité، و suite d'annuité احنا نخدموها بالتابلو 4. هذايا الفرق بيناتهم الزوز. باهي من بعد كي يبدا عندي هاك انا شنعمل؟ نولي نستعمل التاب فينانسيير، نستعمل التاب فينانسيير سولون التو اللي يعطيهالي وسولون الدوري اللي هي تاع البروجي. ديما بنخدم بالدوري دو بروجي خاطر باش نقارن حاجتين لازم يكونوا في نفس لي بارامتر. باهي من بعد قال لي كومبليتي لو تابلو دو ديتيرميناسيون دو فلو نيت دو تريزوري جينيري بار لانفستيسمون الكاف بالانجلي، بالفرنسي نجم نقولوا اف ان تي فلو نيت دو تريزوري، معناها بروجي هذا قداش يدخل لنا فلوس. باهي شنو نعمل انا تو باش نحسب الكاف؟ وهذه هي الفورمولا نتاع الكاف كيفاش تحسب الكاف بالديتاي، خاطر احنا الكاف قبل نعرفوها. الكاف نمشي نكتبها فوق كي قريناها في بارتي الاولى شفنا الكاف راهي برودوي انكيسابل و شارج ديكيسابل خاطر لي زونطري مون لي سورتي دارجون. باهي ولينا باش نخدمو بالديتاي. هذايا برودوي انكيسابل موان لي شارج ديكيسابل ديبونس سوبليمونتير موان دوتاسيون. علاش نحيو فيها دوتاسيون خاطر سي اون شارج نون ديكيسابل.
والشارج هذه الي نون امبوزابل. اش معناها نون امبوزابل؟ ما تحسبش عليها نمبو. دونك نحيوها نلقاو ريزولتا افون امبو نضربو في 25% تو نتاع لامبو هو 25% نلقاو لامبو نحيو لامبو نلقاو ريزولتا نيت من بعد نرجع الدوتاسيون. دونك انا ما نحيتها كان باش ما نحسبش عليها لامبو اني با امبوزابل. دونك نحيو لامورتيسمون ومن بعد نرجعوه باش نلقاو الكاف. والكاف هذيك من بعد نعملو لها لاكتواليزاسيون كيما قلنا يا بالتابلو 2 كان هي فاريابل يا بالتابلو 4 كان هي كونستانت باش نلقى السوم دي كاف اكتواليزي. من بعد نمشي نحسب الفالور ريزيدوال اللي قال لي عليها اللي هي في سي بالفورمول اللي عندي ونعمل لاكتواليزاسيون ونطرحها من الاي زيرو باش هذيك هي الفا. باهي كي نبداو البروجي الاول ها الدوني نتاعو قال لي كو داكيزيسيون 140,000 هذاك الكو داكيزيسيون في زيرو. باهي نجم دونك نحسب لامورتيسمون نقسم من بعض على دوري دو في اللي هي 50. باهي حاجتي بشيفر دافير سوبليمونتير قال لي اوغمونطاسيون دو شيفر دافير ولا برودوي انكيسابل ولا اي حاجه يقول لي عليها. دونك ناخذ الشيفر دافير اللي هو 88,000 ويسكو ما باش يتعاودوا كل عام ما نقعدش نعاود فيهم كل عامين ناخذ نعمل طعام واحد ونستعمل تابلو كات. دونك يجي لنا نحط 88,000 هذاك الشيفر دافير. الديبونس سوبليمونتير نرجع ليكزيرسيس قال لي 40% من الشيفر دافير 88 فوا 0.4 ما عنديش كالكول انا بجنبي توا ما عندي كوريكسيون لوتا دونك تعطينا 35,200 هذايا الديبونس. دوتاسيون دامورتيسمون الأ الكبيرة اللي هي ايجال كما قلنا في زيرو سور اي اللي هي دوري دو في معناها بلغة أخرى باش نقسمو 140,000 على 5 دونك 140 على 5 باش نلقاو الدوتاسيون اللي هي نورمالمون تجينا 28,000. باهي هذايا 28,000 الدوتاسيون. باهي باش نلقى ريزولتا نطرح كل شيء دونك شيفر دافير الا ديبونس الا دوتاسيون باش نلقاو الريزولتا افون امبو. الريزولتا افون امبو تعطينا 24,800 ال 24,800 هذيك الريزولتا افون امبو لامبوزابل نضربها فوا 25% في التو دامبو باش نلقى لامبو. من بعد نطرحوه لامبو بعد نطرحو لامبو 24 موان لامبو هذاك نلقاو ريزولتا لامبو نلقاوه 6200 ومن بعد نطرحوها 24 موان 6200 باش نلقاو ريزولتا نيت ديكسبلوطاسيون دونك تجينا 18,600. باهي 18,600 هذايا الريزولتا ابري امبو ولا ريزولتا نيت دامبو. نرجع من بعد الدوتاسيون طاو بالبلوس الدوتاسيون ترجع نحيناها جوست باش نحسبو لامبو. دونك نعملو لامبو ونرجعوها باش نلقاو الكاف اللي تجينا 46,600 46,600. باهي هذيا الكاف نتاع البروجي الاول الكاف نتاع البروجي الاول. باهي من بعد باش نحسب الفان انا توا وكالكولي الفان. الوغ الفان نتاع البروجي الاول دونك الكاف هذايا الي سي اون كاف كونستانت خاطر كل عام هكاك 5 سنين الكاف الي كونستانت. On est dans le cas, elle est le CAF constant. Qui était de CAF constante, on va utiliser la table 4 pour l'actualisation. قبل ما نمشي هذاك باش نحسب
الفالور ريزيدويل. انا عندي سوم دي كاف اكتواليزي من بعد بلس فالور ريزيدويل اكتواليزي موان اي زيرو. ترى خلينا نحسب فالور ريزيدويل. بقى لي فالور ريزيدويل في عندي بروجي هي في سي ان. دونك نحسبو الفالور ريزيدويل اللي هي الفي سي ان. هاي باش نحسبها لنا. نطلع شوية هكا. باهي قلنا الفي سي تتحسب دو فورمول. نعملو في زيرو مون سون دامورتيسمون. اش معناه؟ في زيرو اللي هي قلنا 140 مليون نحيو منها لي زامورتيسمون كل. احنا عملنا 5 امورتيسمونات خاطر بي هي 5 استعملنا 5 سنين. دونك موان 5 في الامورتيسمون اللي هو قلنا 28000. الامورتيسمون 28000 موان 5 فوا 28000. ونشوفوا قداش تجينا. والا نستعملها بالميثود الاخرى اسهل. ان موان بي. ان هي دوري دو في. دونك دوري دو في هي 5 سنين موان بي زاد باش نستعملوها 5 سنين. ولنا كي يبداو كيف دوري دو في قد دوري البروجي راهي الفالور نتاعها ايكال زيرو. معناها قد الفالور اللي قد البريود باش نستعملها قد ما استعملت. دونك باش تجينا زيرو. دونك الفالور ريزيدويل ايكال زيرو. دونك فوا الامورتيسمون اللي هو قلنا 28000 هذايا تعطيني زيرو. هادي كيف زادا ايكال زيرو من ميم كالكول. دونك البروجي هذا ما عندوش فالور كي يبني البروجي طايش المكان. باهي بعد توا نحسب الفان. الفان قلنا هي somme des cas actualisés plus valeur résiduelle actualisée. Actualisation نتاع الفالور ريزيدويل ديما تصير بالتابلو 2. والكاف يا تابلو 2 يا تابلو 4. تابلو 2 كي تبدا فاريابل، تابلو 4 كي تبدا كونستون. احنا تو في التابلو 4 على خاطرها كونستون. دونك شنو اللي عندي فورمول نتاع الفان؟ الفورمول نتاع الفان دونك فادي عنا نكتبوها somme des cas actualisés plus valeur résiduelle actualisée moins I zéro. أول حاجة لازم نشوف التaux d'actualisation. قال ها هي calculer la vente de chaque investissement avec un taux d'actualisation de 10%. 10%. Donc التaux اللي باش نستعملو هو نتاع 10%. دونك شوف لي تابل فينانسيير موجودين عندي باش نشوفهم مش موجودين. دونك السوم دي كاف اكتواليزي. دونك شويه اللي عندي باش ناخذ الكاف اللي لقيتها اللي هي 46600. 46600 باش نضربها في التابلو 4 فوا تابلو 4. علاش تابلو 4؟ خاطر كونستون. تابلو 4 اللي هي I égale 10% و N égale ديما ناخد durée de projet. N égale 5 ans. Égale 5 ans. نشوفوها من بعد. بلوس الفالور ريزيدويل. الفالور ريزيدويل هي 0. مي نورمالمون هكا جات عندي زيرو نضربها فوا تابلو 2. صافي انا عارفك باش تضرب باش تاخذ زيرو. مي جوست بور اكسبليكي شنو كان يصير كان كاين فالور في التابلو 2. هذه ديما في التابلو 2 مش كيما الكاف. الكاف هي تابلو 2 هي تابلو 4 كاينه كونستونت ولا فاريابل. اما فالور ريزيدويل ديما بالتابلو 2 على خاطرها فالور واحده فوا تابلو 2. نورمالمون زاد كيف ناخذ التو 10% و ان كيف ناخذ الدوري دو بروجي ايكال 5 ans. هذه الفالور ريزيدويل اكتواليزي موان اي زيرو. اي زيرو هي الفالور دوريجين نتاع الانفستيسمون اللي هو 140000. هذايا في زيرو موان 140000. باهي موان 140000. باش نعرف التابلو 4 نمشي للتابلو 4 كي ناخذ لي تابل فينانسيير نشوف اي ايكال 10. تابلو نتاع اي ايكال 10 ونعمل 5 نلقى الفالور نضربها في هذايا ونطرح منها 140 خاطر هذه كلها باش تجينا ايكال
0 après mais je vais le jouer. Donc tout calcul fait, يعطينا 20 20 هيا 36 650 674. Voilà 36 650 674. باهي باش نرجع توا البروجي فين. دونك هذا سي اول حاجه نقول راه بوزيتيف، معناها بروجي هذا رونتابل. خاطر كي تبدا بروجي عنده 20 نيجاتيف راه بروجي خاسر، هذاك نون رونتابل نولي ديريكت جو لابوندور. مي هذا كي يبدا بوزيتيف راه رونتابل، ونزيد نكومباريه بالبروجي الاخر ونشوف اللي عنده اكثر 20 هذاك اللي باش نختارو. في البروجي الثاني وفما لنا باش نعمل موديفيكاسيون صغيره. البروجي الثاني عندي شيفر دافير يتبدل مره. اش معنى يتبدل مره؟ معناتها ما يتبدلش كل عام، وهذا يولي عندي دو سويت نجم نخدمو كيما كنت نخدم تو. نحسب العامين هذوما نحسبهم كاف كونستون نضرب في التابلو كاف، وهذوما 3 سنين الاخرين كونستون في التابلو كات، ومن بعد نكمل في التابلو 2 باش نشوف انا الكان تاع الفاريابل باش نحسبهم بالعام اسهل لي. كوا اسهل لي باش نفهم بها. ما هذه معناتها تنجم نخدم في الميثود هذايا نتاع دو سويت سكسيسيف، معناها هي اسرع. مي باش نفهم الاخرى يلزمني ان مثلا نعمل كل عام وعام. هذوما كي يبداو دو سويت سكسيسيف نستعمل 442. اش معنى 442؟ هذايا نخدم بالكات بالتابل كات عامين، وهذايا نخدم بالكات 3 سنين، ونزيد نستعمل التابلو 2 العامين هذوما باش يرجع للبريود 0 442. باهي هاني باش نخدم بالعام باش نعمل كل عام واحد. باهي كيفاه كل عام واحد؟ بون لنا باش نبدل هذا شويه باش نعمل جو في افاسي، وباش نعمل كل عام وحده باش نعمل 5 سنين مع بعضهم. باهي نسيني التابلو. دونك هذوما نعمل اليمين، هذا نعمل 3 وهذا نعمل 5 4. عندي باش نزيد الكوفيسيون d'actualisation مضبوطة. coefficient d'actualisation السوم دي كاف نخدمهم معناها في التابلو هو بيكون. راح نشوفو توا باش نعمل. دونك هذا coefficient d'actualisation تابع معناها، وهذا في الاخر عندي الكاف actualisé. دونك لنا coefficient d'actualisation نجم حتى في اللي قبلها كنت نجم نستعملها زيادة نحطو هوني التابلو كات، كنا نجمو نحطوها لنا ونضربو ديريكت باش نلقاو الكاف اكتواليزي. هذايا فوا هذايا باش نلقاوها ايكال كاف اكتواليزي. باهي دونك هذوما العوامل 5 عندي. هذا العامل الأول، العامل الثاني، العامل الثالث، العامل الرابع، والعامل الآخر. بيان سور مش باش نخدمو الكل، باش نخدمو وحدة ولا زوج باش نخدمو بيهم، يعني الباقي سا باغي. اش عندي هنا؟ العامل الأولانيين شيفر دافير هو 60,000. 60,000 هو الشيفر دافير نتاع العامل الأولانيين، العام الأول والعام الثاني.
العامين ثلاثة الأخرانيين ثالث ورابع وخامس هذا باش عندنا شيفر دافير عندنا 80 عندنا 80 باش نحط 80 في كل نهار بعد قال لي شارج dépense قال 35% du chiffre d'affaires donc كل عام باش نضرب في 35% من chiffre d'affaires نحسبها من توا donc 60 000 ناخد calcul donc 60 000 fait 35%. Donc تجينا 21000 دونك نحسبوها توا 21000 نقيدوها في العميل اليمين دونك 21000 هذا يزيد 21000 الآخرين كيف باهي توا نحسبوهم زادا 80000 في 35% جينا 28000 28000 في كل عام من 23 28 باهي من بعد الدوتاسيون كيفاش نحسبوها كيما عملنا قبيل l'amortissement اللي هو في 0 sur durée de vie اللي هي 6 donc 120 sur 6 تعطينا 20000 donc l'amortissement 20000 اللي هي نوعين الكل 5 سنين l'amortissement il est linéaire نوعين الكل 20000 résultat avant impôt نطرح نعمل 60 نحي منها 21 و 20 41 تعطيني 19 donc 19000 نعمل الثاني يزيد 19000 الآخرين كيف الآخرين زادا 80 moins 28 moins 20 تعطينا 32000 كيف كلهم 32000 ومن بعد نحسب لامبو نضرب 19000 فوا 0.25 نفس الكالكول نتاع قبيل 4750 باش نحسب وحده برك والبقيه نفس الكالكول تاعها بعد نعمل 19000 نحي منها 4750 تعطيني 14250 نرجع للدوتاسيون اللي هي 20000 باش نلقاو الكاف اللي هي 14 بلس 20 تعطيني 34 250 نفس الكالكول اللي بجنبها 34 250 باهي هذا كالكول نتاع الكاف اللي عندي نشوف الاخرين قداش يجيو انا عندي ملوطة موجودين محسوبين نفس الكالكول دونك لقينا 34 200 والاخرين 44000
Voilà, 44 000. Donc, هذوما يجيبنا 44 000. Voilà. Et donc maintenant, je vais la coefficient d'actualisation. Je vais utiliser table 2. Même si table 2. 10% عندي هي 10% 0.1 ونبدا نقل لي كوفيسيون اللي عندي بالوحده بالوحده كل عام نقل الكوفيسيون اللي عندي. دونك باش نلقاو في التابلو نجي العام الاول تو نلقى لو ما عنديش انا لومنا نخليهم بلا سكر. Le taux est 10%. Je vais faire table 2 على خاطر دي كاف فاريابل كل فالور باش نحسبها وحدها. دونك هذوما اللي عندي ناخذ نتاع العام الاول والعام الثاني والعام الثالث ونتاع العام الرابع والخامس كل عام وحده. باش تقريبا فوالا على كنقولو باهي. دونك هما العام الاول جبناهم 0.900 هاد الكوفيسيون هذا نتاع العام الاول هذه نتاع العام الثاني بالوحدة بالوحدة. العام الثاني العام الثالث الرابع والخامس. هذوما جبناهم من تابلو دو تو 10%. ومن بعد باش نلقى الكاف اكتواليزي باش نضرب الكاف في الكوفيسيون الكاف اللي عندي في الكوفيسيون. باهي دونك باش نضرب هذوما في بعضها العام الاول العام الثاني العام الثالث العام الخامس. دونك جو في اكري نيمبورت كوا. دونك هذا العام الاول لقينا هكا العام الثاني لقينا هكا العام الثالث الرابع الخامس. من بعد نعمل السوم نتاعو سوم دي كاف اكتواليزي نجمعهم الكل سوم دي كاف اكتواليزي ونمشي نحسب بيهم الفان نتاع البروجي الثاني. قبيله حسبنا الفان نتاع البروجي الاول توا باش نحسبو الفان نتاع البروجي الثاني. فيها الفان نتاع البروجي الثاني قلنا سوم دي كاف اكتواليزي باش نجمعهم الكل 22 somme des cas factorisés. Donc باش نجمع لي سوم هذوك الكل وباش نحي منهم الفالور ريزيدوال اكتواليزي. دونك يلزمني نحسب الساعة فالور ريزيدوال اكتواليزي ومن بعد نحي منها اي زيرو. باهي نحسبو الساعة somme des cas factorisés باردون نحسبو الفي سي ان. هو لنا قال لي الفالور ريزيدوال تاع البروجي الثاني زادا هي في سي ان. دونك باش نحسب الفي سي ان الثاني اش نعمل قلنا durée de vie moins durée de projet durée de vie moins durée de projet fois l'amortissement 6 moins 5 fois l'amortissement اللي هو لقيناه 20 000 قبيله ما نمشيوش على 6. دونك 6 moins 5 هي 1 fois 20 دونك تقعد 20. بلغة أخرى هي بريفو باش تقعد باش تعيش معانا 6 سنين استعملناها 5 سنين كهو دونك قعدت فيها. دونك هذيك تسمى فالور ريزيدوال اللي هي دونك 6
moins 5 fois 20 000. Donc, la valeur usuelle égale 20 000. الفالور usuelle هذي كما قلنا ديما نستعملو لها تابلة 2 العام الخامس. دونك 20 000 هذيك الفالور usuelle. La somme des cas factualisés. دونك جمعناها من قبيله ما عنديش الفالور بالضبط، انا باش نحط كان الفالور نتاع الفان من الاخر. دونك باش نحسبو هاذوك نحسب السوم نتاعهم. دونك قلت سوم دي كا actualisé. Je veux juste نجمع ماش نضرب في حتى ديجا ضربت في التابلو دو بلوس فالور usuelle actualisé. الفالور usuelle قلنا اللي هي 20 000. 20 000 هذيك نضربها في التابلو دو العام الاخر، يعني هذايا تابلو دو العام الخامس، خاطر هي فالور usuelle على فان دو بروجي في العام الخامس نجم نبيعها بيها وناخد الفالور هذيك بلوس 20 000 فوا هذيك جوست 20 000 نضربها في التابلو دو ونطرح منها الاي زيرو. الاي زيرو اللي قلنا سوم الماكينة في 220 مليون، لو تعطينا تو كالكول في هاي موجودة عندنا الثانية اللي هي 42 291,513. Donc هذايا الفان نتاع بروجيسيون، وجو رمارك وقتها اللي الفان اللي سوبيريور نتاع بروجي لول. دونك هاي 42 000 والبروجي لول 36 000. دونك بروجي ثاني نختاروه يساعدني خير خاطر باش يدخل لنا فلوس اكثر باش يربحنا اكثر. هذا يربحني 42 000 وهذا يربحني 36 000 كهو. دونك بروجي ثاني بلو rentable. Donc, selon le critère de la van, le projet 2 est plus rentable. خاطر الفان نتاعو أكثر من الفان نتاع بروجي لو. هذا الكريتير الأول نتاع الفان. Donc شفنا كيفية تحسب en cas de CAF constant نستعملو تابلو 4 ولا en cas de CAF variable نستعملو تابلو 2. وتوا باش نمشيو للكريتير الثاني. الكريتير الثاني اللي هو DRC. calculer le DRC de chaque projet. الحكاية الكل لازم نفرق ما بين لي كاف. كان كاف كونستانت فما خدمة، وكان كاف فاريابل فما خدمة واحدة. دونك توا هنا كي نشوف الكاف الأولى الي فاريابل لقيناها كونستانت. كي تبدا الكاف الأولى كونستانت نستعمل فورمول ديريكتومون. تبدا عندي كاف كونستانت شنعمل؟ نعمل اي زيرو سور لا كاف. هذايا زادا بشرطه يبدا عندي فالور usuelle ايكال زيرو. لازم كاف كونستانت و فالور usuelle ايكال زيرو، خاطر كان فما فالور usuelle ماهيش زيرو معناها موجودة يوليو لي كاف ماهمش كونستانت، خاطر في العام الآخر باش ينزاد فالور usuelle. دونك تولي كونستانت العوامل الكل كان في العام الآخر تتبدل، وقتها مع نحسبوها كأنها فاريابل. هي فاريابل elle va changer العام الآخر. دونك الفورمول هذايا المستحسن نخدمو بها كي تبدا عندي فالور usuelle ايكال زيرو والكاف كونستانت. وقتها نعمل اي زيرو سور كاف. اي زيرو كنتذكرو في البروجي الأول 140 مليون، والكافة هي 46600 قسمنا عليها 46600 لقينا 3,004. قلنا دي ار سي معناها وقتاش باش نرجع فلوسي. durée de récupération du capital investi. بعد قدام باش نرجع فلوسي، بعد قدام من عام، قدام من شهر، وقدام من يوم. دونك هي باش نلقاوها بالعوام. دونك 3 هذيك راهي 3 زون. الفيرغول باش نحولو أول حاجة نضربو فوا 12، نضربو 0,04 فوا 12 نلقاوها 0,. الفيرغول هذاك زادا نضربوه في 30 باش نحولوه في جور. دونك 3 زون اي 2 جور. اش معناها 3 زون اي 2 جور؟ معناها 140 مليون بعد 3 سنين ونهارين نرجعوهم بالبروجي الأول. دونك ابري 3 زون اي 4 اي 2 جور. هذه دي ار سي. احنا ديما دي ار سي نرجعو على اللي اقل. هذايا البروجي الأول اللي هو فيه كاف كونستانت وفالور usuelle ايكال زيرو. البروجي الثاني اللي هو
كاف فاريابل. شوفوا لي كاف فاريابل رانا نكون نخدمو فيهم توا. كاف يتبدلوا من الاول 34 34 ومن بعد يوليو 44 44 وينجم يتبدل من عام لعام. كل عام تلقى وقته لان كل عامين كيف كيف وثلاثة كيف كيف ونجمو خاطر نخدموهم كوميطون دي سويت نفهمو تابلو كاف. قلت كي تبدا كاف هكا فاريابل نولي نعمل تابلو نتاع كاف كومولي. لي زاني فلوني دو تريزوري يبدا الكاف اف ان تي ولا كاف ونعمل فلوني دو تريزوري كومولي. باش نعمل كومول احنا بروجي قلنا 5 سنين لأننا نقلنا لي كاف نعملو 34 نعمل ثاني 34 الثالث والرابع 34 والخامس كيف كيف وفما فالور ريزيوال 20000 تاع العام الاخر نزيدوه خاطر فما في العام الاخر عندنا فالور ريزيوال نجمو نبيعو بيها ماشين فلوس باش تدخل ديما نقيدوه في الاخر في اخر عام. من بعد جو في الكومول. اش معناها كومول؟ باش نعمل السؤال العام الاول بروجي باش يرجعلي 34250 نهبطها 34 من بعد نبدا نزيدها 34 تولي 68 نزيدها 44 تولي 112 ونشوف هنا وقتاش باش نخلط الاي زيرو. الاي زيرو اللي عندنا لنا هي 120000 باش نشوف هنا وقتاش رجعتك 120000 اي زيرو يقال 120000. باهي توا مازلت ما رجعتهاش وصلنا 112 رجعنا نزيدها 44 وصلنا 156500 دونك لنا الاي زيرو هاي الاي زيرو باش تكون ما بين العام الثالث والعام الرابع هايك اونتر لاني 3 ولاني 4. لاني 3 باش نسميها بي لاني بي اللي هي العام اللي قبل ما نرجع الاي زيرو نتاعو والكات هي بي بلس ا جوست بور pouvoir appliquer la formule P plus A. Donc, l'I0 تكون ما بين 112 رجعنا 112 ومن بعد تولي 156 هي كومبريز ما بيناتهم. من بعد كيفاش نلقى الفورمول توا كيفاش نلقى دي اف سي جابليك لا فورمول. باش تقول لي فورمول بي ان اش معناها بي ان؟ بي هي 3 سنين دونك 3 زون دونك بي سي 3 زون هاك بلوس شنو نعمل البروبورسيون تاع لو شهر تاع لي موا نتاع لي جور توا البارتي اللي مازال باش نعمل اي زيرو اللي هي 120000 موا كاف كومولي دو لاني بي هذايا لاني بي وهذايا الكاف كومولي دونك لغة أخرى باش نعمل 120000 موا 112 باش نشوف قد ايه مازال الكاف باش ترجع سور ونقسمها على كاف جديدة على 44000 sur CAF P plus 1. Donc, I0, 120 000, moins CAF cumulé P, 112 500, sur CAF P plus 1 sur 44 000. وهذايا نضربها fois 12, هذايا بركة, juste هذايا. نضربها fois 12, نلقاها 2 moins virgule حاجة, لكن virgule هذايا كنحولو جور نضربو fois 30. Donc نلقى الكل في الكل 3 ans, 2 mois et 2 jours. نقارنها بالاخرى هذه 3 زون و 2 جور دونك باقي البروجي الاول دونك لنا البروجي الاول خير عكس الفا. في الفا البروجي الثاني خير دخلنا اكثر فلوس. في السيكوريتي في الدي ار سي الاول خير خاطر رجعوا فلوسنا فيس عفيس في 3 سنين ونهارين كهو هذا في 3 سنين وشهرين ونهارين. دونك نقولوا لنا ديسيزيون اذا كان لونتربريز elle préfère la rentabilité elle a intérêt à choisir le projet 2 80 نتاعو أكثر شفناه قبيلة. Si elle veut minimiser les risques elle a intérêt à choisir le projet 2 car son DFC le plus court خاطر وقتها يكون نرجعو فلوسنا في بريود أقل. هذايا الشوا d'investissement.